مبروك. يا حبيبة قلبي. أه يبارك فيكي. أول شيء خلينا نقول للناس شو صار. اليوم أنت أخذت جايزة جينيس عن أصغر فنان بيحتل قائمة بيلبورد عربية 100 فنان أو قائمة الهوت 100. فهيك خبرني اليوم عن شعورك. انه انت بتعرفي كتير منيح قديش كان عندي هدف في يوم من الايام اني اكون نمبر 1 على بيلبورد. ولما قلت لكم قبل ما اكون نمبر 1 وبعدها صرت، بس ما تخيلت ابعاد الموضوع اني حكون اول. انه انه الاول على بيلبورد في اكثر رقم قياسي عالمي واخذ انه جينيس احلام العصر هاي. ف ما بعرف قديش شعور حلو، بس انه حب وحنان. هي أول مرة بشوفك هيك هالقد يعني مأثر ومبسوط. فكمان بدي أقول شغلة إنه أنت اليوم أول فنان سوري كمان بياخد هيدا الجايزة، فبعتقد كمان هذا الشيء بيعني لك بعد أكتر. تعرفي كل لانه قد ايه صار لي باخر فترة عم اطمح ان ولو بأي طريقة يكون اسمي العالمية موجود حد اسمي. فكتر خير الله الأمر عم يمشي منيح. إذا أنا عم أقول إنه عبالي يكون بهذا المحل فبلشنا نحن بأول الطريق يمكن. فلهيك الشعور كتير غالي على قلبي، وبالأخص إنه أول شاب سوري بتاريخ سوريا بيكسر رقم قياسي عالمي. كمان هذا الشي حيخليني أحس بشعور كتير لطيف اتجاه بلدي وجيلي والناس اللي هن اصلا داعميني. فبحس انه هي جائزة الى مش افضل اغنية لهي السنة مثلا، فهمتيني شو قصدي؟ هي علاقة بكل جمهوري، هي لها علاقة لكل الناس اللي بيحبوني ومتابعيني وحتى بلدي. فلهيك الشعور تبعها غالي علي شوي. وكمان